السلام عليكم. الاسم ديالي سهام مفتاح. انا المديره ديال لاجونس لا فاكتوري اللي كتكلف بالدراسه في الخارج واللي تاسست سنه 2013. بالنسبه للمسار الدراسي ديالي دونك اون فوا اللي شديت الباك ديالي سيونس اكسبيريمونطال التحقت بجامعه HEC لوزان في سويسرا ودرست فيها دونك الماستر او مانجمنت. من بعد اشتغلت في الدومين ديال الماركتينغ. بالنسبه لي انا الدراسه في الخارج مرحله مهمه في حياه كل طالب الى سمحت له الفرصه انه يقرا في الخارج، لانها كتمكن الطالب باش انه يتعلم لغه جديده، انه يتعرف على اون نوفيل كولتور، انه اوسي ينضج، يعني ما كيبقاش في هذاك لو كوكون فاميليال، يعني كيتعلم يعتمد على نفسه. ou bien sûr il va acquérir donc de nouvelles compétences, mais aussi il va bénéficier d'une très bonne formation خارج المغرب. donc انا كنشجع الطلبه انهم يكملوا قرايتهم خارج المغرب. دونك بالنسبه لي سبيسياليتي اللي ما كنقدروش دونك نلقاوهم في المغرب ولا ما كنلقاوهمش اسي ديفلوبي، واللي من الافضل ان الواحد يمشي يتبعهم يعني في بلدان خارج المغرب. كنلقاو باغ اكزومبل دونك لوديو فيزوال، لو سينما، تو سكي ديجيتال. كنلقاو اوسي دونك لانتيليجنس ارتيفيسيال، لا روبوتيك. voilà des filières ديال biomédical biotechnologie اللي كيكونوا plus développées خارج المغرب que في المغرب. بالنسبه ليا دونك les formations qui sont moins sélectives في الخارج que في المغرب. دونك غادي نذكر l'exemple ديال l'architecture en Espagne. دونك الهندسه في اسبانيا دونك فوالا سوني ما كتطلبش دونك متطلبات بزاف كل الواحد بغا دونك يقراها هنا في المغرب. دونك يسيفي باش الواحد يدير ديك العام ديال سيليكتيفيداد وفوالا ومن بعد كيلتحق بالجامعه. دونك كاينه اوسي دونك لا فيليير دو فارماسي. دونك هنا كيخص الواحد يدوز ان كونكور. في اسبانيا لا دونك لا ميم شوز، الواحد كيقرا عام ديال سيليكتيفيداد ومن بعد دونك كيلتحق بالجامعه. بالنسبه ليا نو سو ني با فري، لان سولا ديبون دي ديستيناسيون دونك على حسب البلدان. دونك كنقدروا نلقاو دونك بلدان فوالا اللي ما غاليش فيهم المعيشه بزاف وحتى الدراسه دونك ما غالياش. دونك على سبيل المثال اسبانيا. دونك اسبانيا هي في المتناول، يعني كيتقام عليه الواحد العام يعني ب 8 المليون. دونك فيها المعيشه، فيها الكرا ديالو، زائد دونك لي فري ديال القرايه. لي فري ديال القرايه ما كبارش، لان دونك لي زونيفرسيتي بوبليك دونك كتكون الواحد خصو يخلص اون سوم سامبوليك، يعني ما بين 750 اورو حتى ل 2000 اورو في العام. يعني ماشي شي حاجه كثيره، الواحد الا ضرب الحساب يقدر يلقى انه غادي تقام عليه ربما اغلى الا قرا هنا في المغرب على حساب المدارس كو الا مشى لاسبانيا. اون بليس غادي تكون عنده اون ميور كاليتي دو فورماسيون. نفس الشيء بالنسبه لاشين. دونك لاشين اوسي دونك المتطلبات الماديه ما كثيراش، اون بليس كيكونوا دي بورس متوفرين فوالا، واللي دونك كيريحوا اون فادير لي بارون، حيت كنعرفوا ان لي بارون هما اللي كيصرفوا على الوليدات. دونك نو دونك بالنسبه لهذا السؤال هذا دونك ما يمكنش نقولوا ان الدراسه في الخارج هي فقط محصوره على الناس اللي عندهم لي فوالا لي بيرسون ريش. بيان سور الا الواحد بغى يقرا مثلا في كندا ولا في الولايات المتحده الامريكيه ولا في انجلترا، هو سي فري ان هاد البلدان هذه فوالا كيخصها واحد البودجي اكبر. دونك انا نقدر نقول ان يونا بور توت لي بورس.
فوالا دونك خص غير الواحد يختار لا بون ديستيناسيون فوالا على حسب الامكانيات ديالو. الوغ بالنسبه دونك لتجربتي دونك لي ديستيناسيون اللي كيطلبوهم بزاف دونك لي étudiants marocains donc كاينه l'Espagne, la France et aussi la Chine. Voilà, donc la France, voilà, c'est pour la langue française. Donc, comme on sait, donc le Maghreb c'est un pays francophone. En plus, donc il y a la proximité. Ou voilà, au niveau donc du budget, donc la France ما كتطلبش بزاف. Donc واخا كاينه c'est vrai واحد l'augmentation ديال les frais de scolarité, mais ça reste quand même raisonnable, à savoir que كاينين des universités donc voilà اللي ما طبقوش هاد l'augmentation des frais. Donc باش نذكركم donc les universités donc en France ولاو دابا ب 3000 euro العام, ça reste quand même correct. وكاينين des universités اللي voilà l'étudiant marocain غادي يخلص donc la même chose voilà qu'un étudiant français. دونك بالنسبه لإسبان دونك ولا عليها اقبال كبير هاد لي دو dernières années. علاش دونك لان دونك كاينه لا بروكسيميتي جيوغرافيك دونك l'Espagne دونك قريبه. Voilà, comme ça les parents qui donc ils chauffent voilà leurs enfants plus facilement. كاينه aussi donc autre chose aussi donc c'est que كاينه هذيك la possibilité باش ان الواحد يقرا داك عام ديال سيليكتيفيداد. كما كتعرفوا الى الواحد عنده 17 ولا 18 عام ماشي سهل باش يكون عارف اش من شعبه بغا يدير, لان هذا الاختيار راه اختيار حياه. يعني ما غاديش يقدر الواحد يقرروا وهو كاين في لو ستريس ديال الباك, ولا يقرروا في 1 موا ولا 2 موا. دونك انا كنشجع الطلبه انهم يمشيو يديروا هذاك العام ديال سيليكتيفيداد, منها كيتعلموا واحد اللغه جديده فوالا, وثانيا دونك كيتاكدوا غيالمون اشنو بغاو يديروا. دونك كيكون عندهم الوقت انهم ولا يسولوا, انهم يبحثوا, انهم دونك يجلسوا مع انفسهم ويتاكدوا فريمون اشنو بغاو يديروا. دونك يسولوا راسهم انا اشنو بغيت ندير, اشنو بغيت نقرا, من بعد فاش بغيت نخدم اشنا هي الشعبه اللي غادي نلقى فيها راحتي, اشنو هما المواد اللي كيعجبوني. باسكو نو فو با اوبليي كو الانسان ملي كيختار اون فيليير خصو يشوف اوسي حتى لو باركور, يعني لي ماتيير اللي غادي يقرا واش مرتاح فيهم, واش غادي يعطي فيهم. دونك هادشي كمان كيخصو واحد التريوت, كيخصو شويه الوقت. دونك ولهذا بزاف الطلبه كيختاروا اسبانيا باش كيديروا داك العام ديال سيليكتيفيداد, كيتعلموا فيه اللغه, كيوجدوا فيه الامتحان اللي غادي يدوزوا, ومن بعد كيلتحقوا بالجامعه ديال الاختيار ديالهم. دونك بالنسبه لاشين حتى هي دونك عليها اقبال. Donc لأن donc la Chine donc en plus d'offrir donc des formations de qualité, c'est quand même donc l'une des puissances économiques mondiales. Donc elle offre des bourses. Donc il y a des bourses du gouvernement, il y a des bourses des universités. Donc on peut trouver donc des bourses donc minah ديال 100% ديال les frais de scolarité, زائد حتى l'argent de poche, زائد les frais du logement. Donc ça peut varier à 50%, 75%, mais les frais voilà ديال scolarité, les frais de logement aussi. وعندهم voilà كلشي لي سبيسياليتي كاينين, القرايه بالانجليزيه voilà, وما كاينينش vraiment beaucoup de critères de sélection. Le projet ديال les études à l'étranger هو يعني واحد le projet اللي مهم. Donc voilà, donc il faut prendre la bonne décision. داكشي علاش حنا كاينين هنا. Donc هذا هو voilà, c'est notre valeur ajoutée. Donc كيخص هذاك الطالب انه déjà il faut s'y prendre à l'avance. يعني الانسان ما يجلس حتى لا dernière minute يقول صافي حتى نشد الباك ديالي عاد نمشي نفكر فين غادي نقرا واشنو غادي نقرا. لا با دو تو. لان كاينين دي ديلي. دونك خص الواحد ديجا ملي يكون في لا بروميير اني د باك ديالو, انا كنصح ان ديجا الطالب يبدا يسول, يبدا كيعرف دونك لي ديلي بارابور لي ديفيرون بيي. دونك باش الواحد يختار لو بروجي ديتود ديالو, دونك كاينين بليزيور فاكتور.
Donc bien sûr qu'il y a le facteur financier, mais qu'il y a aussi le facteur académique. Donc على حسب donc الميول ديال الطالب donc voilà الشعب والمواد اللي كيميل ليها والنقط ديالو. كاين aussi le facteur linguistique. يعني واش هاد الطالب ولا هاد الطالبه دونك بغاو يقراو بالفرنسيه ولا بالانجليزيه ولا كاع بغاو يتعلموا لغه جديده بحال مثلا اللغه الاسبانيه ولا لو مانداران. دونك فوالا دونك انا كنشجع الطلبه انهم يبداو هاد لو بروجي ديالهم ديجا من لا بروميير اني باك. فوالا باش يحترموا لي ديلي. دونك راه كاينين دي بيي دي ديستيناسيون اللي il faut s'y prendre vraiment à l'avance. بحال مثلا لا فرانس دونك pour s'inscrire في لا فرانس دونك سي فيا كامبوس فرانس. دونك خص الواحد دونك ديجا يكون عنده ان تيست دو سيرتيفيكاسيون لينغويستيك. وكاين دونك ان ديلي دونك ديجا لي انسكريبسيون كيساليو في début janvier fin décembre. Donc avant la rentrée bien sûr, la rentrée de septembre. Au fait, donc il a مشيتو تشوفوا le site internet ديالنا donc راه il va s'afficher donc www.lafactory.ma. donc غادي تلقاو مجموعه ديال les articles donc voilà qui contiennent beaucoup d'informations donc بزاف ديال المعلومات كنعطيوهم لكم على حساب donc les conditions d'inscription على حساب les délais على حساب les différents systèmes d'enseignement على حساب les exigences ديال كل بلاد. دونك انا فريمون فوالا دونك كنشجعوكم انكم دونك تمشيو تلقيو نظره على لو سيت ديالنا وديجا غادي تعلموا بزاف د الحوايج وغادي تستافدوا وغادي تعرفوا بزاف ديال المعلومات. Alors donc personnellement donc ما يمكنش نقول انني je vais favoriser واحد la destination على une autre destination. هو tout dépend على الشعبة اللي الطالب ولا الطالبة بغاو يقراو. tout dépend على le dossier académique ديالهم. tout dépend aussi على اللغات qu'ils maîtrisent. tout dépend aussi على le facteur financier. مثلا دونك شي واحد اللي بغى مثلا يقرا لي فيليير دو سونتي انا كنشجعو انه يتوجه لاسبانيا. D'accord, donc l'Espagne, les critères, voilà, par exemple par rapport à la pharmacie, c'est accessible. La médecine générale, donc voilà, donc il y a quand même des seuils donc d'admissibilité qui sont un peu élevés. Mais les étudiants donc brillants, talaba donc les عندهم d'excellentes notes, ils بغاو يديروا la médecine donc كنشجعهم بالإسبان donc médecine dentaire, médecine vétérinaire, pharmacie. بالنسبه مثلا واحد الطالب ولا الطالبه دونك بغى يدير مثلا l'ingénierie donc ça dépend aussi donc de son dossier. donc il a كان donc quelqu'un de très brillant وقادر مثلا انه يدير لي كلاس بريباراتوار donc انا غادي نشجعو انه يدير مثلا لي كلاس بريباراتوار en France ويمشي من بعد يلتحق بune école d'ingénieur. voilà ولا مثلا يدير une grande école d'ingénieur voilà en Suisse. Donc au fait tout dépend voilà de les trois facteurs, donc le facteur académique, le facteur financier et le facteur linguistique. Après الا كان الواحد ما متاكدش من الشعبه اللي بغا يدير انا كنشجعو انه يمشي يدير une année في اسبانيا une année ديال لا سيليكتيفيداد. donc يمشي donc يتعلم déjà une nouvelle langue. voilà c'est toujours un plus, c'est toujours important في le CV وفي المسار الدراسي. ومن بعد دونك اسبانيا دونك ابري هاد لا سيليكتيفيداد الواحد كيقدر يتوجه لكلشي لي فيليير وكلشي الشعب. donc voilà donc انا je favorise voilà l'Espagne dans ces cas-là. alors كلمه اخيره donc انا فريمون كنشجع اي طالب واي طالبه انه دونك يكمل القرايه ديالو في الخارج الا سنحات ليه الفرصه. لان هي تجربه قبل كل شيء انسانيه اللي عظيمه. لان كنتلاقاو مع ناس اللي ما عندهمش نفس لا مونتاليتي ديالنا كنتعلموا كيفاش نتعايشوا مع دوطخ مونتاليتي. الواحد كيتعلم ديجا انه يعرف نفسه
لانه كيلقى راسو بوحدو في واحد البلاد بعيد على والديه بعيد على لي زامي ديالو دونك يكون شخصيته اي اوسي دونك فوالا كيقرا في واحد لونفيرونمون لي زوين بلغه اخرى دونك كيطور المهارات ديالو القدرات ديالو كياخذ واحد لو ديبلوم اللي معترف به دونك على انترناسيونال فوالا وكيتعلم انه يشق طريقه كوم ان غران كوم اون دي en français بعيد على لا فامي ديالو